بعد ما أصالة شافت العلمين الجديدة حبت إن احنا نروح نتفرج عليها بالموتوسيكل المائي. وهي الحقيقة سايقة الموتوسيكل المائي دلوقتي. احنا رايحين نشوف تابعونا عشان أصالة متهورة جدا في السواقة، وأنا حاسة إن أنا يعني أخدت قرار غلط إن أنا أركب معاها واروح اتهور لوحدي. بس لكل أجل كتير. لا بعيد جدا، هوصلك ونكمل أوكي. التهور معاك. تحت الكوبري تحت الكوبري تحت الكوبري. يمين يمين. مقلق جدا عن كل من الفنانة أصالة والفنانة بسمة وهبة، وهو خبر اصطدامهم بصخور البحر ونجاتهم من الموت بمعجزة. واللي أعلن الخبر هي الفنانة بسمة بنفسها لما نشرت فيديو للحادث على انستجرام وعلقت عليه: أنا وأصالة تعرضنا لحادث كبير وبفضل الله نجونا من الموت بأعجوبة. أصالة كانت سايقة الجيت سكي بسرعة واصطدمنا بالصخور، وأنا اترميت براسي على الصخر وفقدت الوعي ووقعت في القاع. وأصالة رغم وقوعها صممت تضرب الموج وتخبط وتنادي حد ينقذني. أنا فقت لقيت نفسي في مركب ناس طيبين ووشوش حواليا كل واحد بيحاول ينقذني من المية اللي دخلت جسمي، وأنا فاقدة الوعي ومن النبض ودقات القلب والدم اللي كان طالع من الجروح اللي في رجلي. شكرا يا حبيبي يا رب يا رحمن رحيم بعبادك. شكرا أصالة إنك صممتي تنقذيني، وبالفعل أنقذتيني بشهامتك ودايما بتثبتيلي إنك جدعة وأصيلة. وشكرا للولاد اللي أنقذوني بالمركب وكانوا في قمة الأخلاق والجدعنة. وشكرا لعلي البحار، وجدعنتك دي مش غريبة على أهل اسكندرية الحمد لله 100 مرة. ومن فضلكم محدش يجري بالموتوسيكل المائي، وانتبهوا لنفسكم ولأولادكم. بعد ما أصالة شافت العلمين الجديدة حبت إن احنا نروح نتفرج عليها بالموتوسيكل المائي. وهي الحقيقة سايقة الموتوسيكل المائي دلوقتي. احنا رايحين نشوف تابعونا عشان أصالة متهورة جدا في السواقة، وأنا حاسة إن أنا يعني أخدت قرار غلط إن أنا أركب معاها واروح اتهور لوحدي. بس لكل أجل كتير. لا بعيد جدا، هوصلك ونكمل أوكي. التهور معاك. تحت الكوبري تحت الكوبري تحت الكوبري. على رفقاتك أصحابك. غنية عن التعريف. أصالة اللي اسمها اسم على مسمى أصالة، وهي أصيلة. ليه؟ أنا بعرف ليه، بس أنت ليه؟ واي؟ واي؟ لأنه بلندن. لأنه الإنسان والصديق ما بيبانش إلا وقت الضيق، والست دي أنا ما شفتهاش إلا وقت الضيق.